Hello les chéris, نتلاقاو فيديو جديد هذا النهار. Et là, je vais affronter la peur de ma vie. ألا وهي نمشي عند dentiste. Donc déjà بعدا ما ديرش على وجهي، j'étais malade هاد الأيام هادي. D'ailleurs bien كنت غابرة dernièrement. Et là عندي رونديفو ديال دونتيست باسكو خاصني ندير ان ديتارتراج، باسكو الدرسه مخصحاني، باسكو عندي بزاف ديال المشاكل فمي. اي جو سي كو بهذا لو رونديفو هذا غادي نجبد عليا واحد 10 ديال لي رونديفو كي فون سويفر. اي بي فوالا، المهم فيا الخلعه في هذه اللحظه هذه، فريمون فيا الخلعه باسكو جو ديتيست نمشي عند دونتيست. نقول لكم ابري كي غادي دوز. Ici en haut, on dit à vue d'œil. Là aussi, c'est à vue d'œil, c'est sans les radios. Et là en bas, ouvre un petit peu. Là aussi, on a vu entre vos dents. Je passe. شنو هما الابتسامات ديالك؟ تتموت فيا خلعه. مي عندي واحد 10 ديال لي رونديفو ابري سيسيون. شحال حسبت مدرسه؟ 1 2 3 جو سي با الا كونتي. لا قالت 3 شي حاجه طايره، شي حاجه مهرسه ولا شنو؟ شي حاجه قالت لك حاجه ايزا هنايا. عندي خويا حيت عندي واحد التقبه اسكي باغي زالت التعميره، نزلت التعميره وكاري لتحت وكاري الفوق وكاري هنا ودي طاقتاج وسناني عواج وتصدق لك الله يفرحك. Voilà, pour être super. C'est vrai que ça me beaucoup. Hello, donc là je sors de mon magasin favori. En fait j'ai vu qu'il y avait des modèles pour enfants, famille en fait, tout simplement, le mari, les enfants, la maman. Du coup j'ai fait mes achats. Elle a calmé le pyjama. Et j'ai pris aussi un petit cadeau de Mehdi, sans trop de darnourikoum. Et la direction la voiture, mais il y a quelque chose qui me fait l'œil. J'ai envie d'une glace. Vous allez rire, après tout chaque parfum, c'est n'importe ça fait la blèche. T'es sur la bonne voie, surtout que je suis pas sur la bonne voie, ça là. En fait j'avais commencé la cure minceur que j'ai arrêté au milieu parce que le reste c'est un petit bâche et j'ai vraiment envie de la reprendre. Comme ça je commence à cuisiner chez moi d'abord vu que la cuisine et puis voilà, donc du coup j'ai zappé le chocolat et j'ai zappé la glace. On va voir ce qu'on va préparer pour le dîner. En tout cas je veux chez حاجه سهله. Sinon j'ai pris le parfum اللي خديت المدي vraiment ريحته زوينه. C'est un des parfums pour hommes اللي يلا je viens de découvrir la semaine passée et عجبتني الريحه ديالو بزاف. Comme ça si vous êtes intéressé تشريو votre papa, mari, frère, pourquoi pas. Alors les chéris, الشيوه ديالنا هذا النهار ça va être شعريه مبخره. فوالا ما نديرهاش بقشيبشات ديال الدجاج وديك الشيء، تو سامبلومون غير هكا مع السكر والقرفه وكويس ديال الحليب. عرفتي راه ملي غتاخذوا الشعريه وتاخذوا معاها كاس ديال الحليب راكم كتهبطوا لانديس غليسيميك ديالها، دونك ما كتبقاش كتغلط. بيان سور ا كونديسيون تاكلوا اون كونتيتي زعما ريزونابل وتاكلوها قبل السبعه. المهم هادو لي كونساي ديال ماما. سينو دو لوتر كوتي غادي نوجدوا اون بوتيت روسيت بور البنات. دايوغ خليت لكم التصويره في انستغرام غتكونوا دابا شفتوها، دونك غتشوفوا لا فيديو اليوم. دونك لا فيديو تحطات البارح، نخلي لكم انستغرام ديالي هنايا اللي هو ليلى الزاوي اوفيسيال، اللي كنقول لكم اون دوفينات نتاع شنو هي لا روسيت اللي كنوجدوا. اي دايوغ ميم لي بيجاما اللي غنوريكم من بعد هما اللي لابسينهم. فوالا دونك لا غنجيو نوجدوا لا روسيت تاع لي كوكي ديالنا. بارطاجيتها معكم شحال من نوبه، مي غنعاود نبارطاجيها لان فريمون زوينه بزاف. الوغ الانغريديون الاول غادي خصنا شوكولا نوار، وهنا غادي خصنا 140 غرام ديال الشوكولا اللي غتقطعوه هكا بحال دابا انا لا روسيت اللي غنعطيكم راه ديال الترموميكس بحال اللي عارفين. دونك انا هذا غادي نقطعوه في الترموميكس طريفات صغيورين، مي المهم نتوما كلكم تقطعوهم القياس. انا ابري غنوريكم القياس داكشي كيسكو سا دون. دونك 140 غرام تاع الشوكولا نوار، 130 غرام ديال الزبده اللي غادي ندوبوها باغ ابري. غادي خصنا من بعد
100 غرام نتاع سكر سنيده عادي، 100 غرام ديال لو سكر رو، كنت غنطيحها، 100 غرام تاع لو سكر رو. غادي خصنا نورمالمون يا اما 2 معالق نتاع لو سكر فانيي مي زعما ليكيد، ولا غندير بحال هكا 2 خنيشات نتاع السكر. الوغ انسويت غادي خصنا 180 غرام تاع لا فارين، فوالا فورس نورمال. غادي خصنا معلقه صغيره نتاع هادي اللي هي خميره ديال الحلوه. اي اوسي كندير انا معاها باش الكوكي كيجيو زوينين نص معلقه نتاع البيكربونات ديال الصوديوم. اي فريمون هادو كيداروا في لي كوكي، في لي مافين، في لي مادلين تا هما كيجيو زوينين. خص قبصه ديال الملحه بويضه صافي. وانا هاد لا روسيت هادي لا روسيت انيسيال. شنو كنزيد عليها سي كو ملي كنكرازي الشوكولا كنكرازي حتى شويه ديال لي نوازيت. اي موا جادور لي كوكي اللي تيكونوا فيهم لي نوازيت، سورتو ملي كيتحمروا وداكشي كامل فريمون كيجي زوين بزاف. الوغ اول حاجه اللي غادي نبداو بها بحال قلت لكم الشوكولا، غادي نكرازيوه هنايا. هانتوما شوفوا ما كيجيش اسيمتريك ولا زعما مقطع مقادره، كل طريف صغير طريف كبير كلها وزهروا. الوغ انا كناخذ ديك الطراف الكبار اللي كاينين كنعاود نقطعهم، لان كوميم كيجيني بزاف زعما ديك الطرف نتاع كوكي يكون هكا كبير. كناخذو كنعاودوهم يطحنوا، مي في هاد الوقيته هادي كنزيدو لي نوازيت. بيان سور لو ميلونج ديالنا كنجيو كنكبوه في ان ريسيبيون اللي كنخليوه حدانا. اي غادي نجيو وغنديرو الزبده، نزيدو عليها 100 غرام ديال السكر و 100 غرام ديال لو سكر رو. مي انا شاكه بان هذا اللي عندي كاسونات الصراحه. من بعد غادي نزيدو البيضه. قلت لكم قبيله الزبده خاصها تذوب، الوغ كو نو ما خاصهاش تذوب. سكر فانيي ديالنا، اي غنديروها شي كامل يتخلط لمده 3 ديال الدقائق. الشعريه ديالنا بقات لها تبخيره وحده. انا جيم بيان ندير فيها الزبيب حتى هو يتبخر كيجي زوين كيتنفخ. بون ما عنديش بزاف مي ان توكا ديجا البنات ما كياكلوش الزبيب. الوغ بون لي شيري هادو لابا ديال لي كوكي ديالنا وجدات. ابخي زدت يلاه طحين، ملحه، هذيك خميره باتيسيير اي بيكربونات ديال الصوديوم. ودابا غادي نجي وغادي نديرهم جو لي فاسوني تو سامبلومون. يا اما يمكن لكم تاخذوا ديك العلبه ديال لاكلاص ولا ديروا فحالي هكا. اي الحاجه المهمه هي تخليو لاسباس ما بين كوكي وكوكي، لان هاد لي كوكي هادو كيتحلوا كيسيحوا ان فيت. Alors, l'une des meilleures choses à propos du Thermomix هي ملي كتجي وكتلقى راسك ما عندكش سكر غلاسي، كتاخد سنيده اي كطحنها 10 سكوند اي تو سكر غلاس. سينو الشعريه ديالي ها هي. يلا ندير لها دابا لا بريزونطاسيون اللي ما غاديش نوريها لكم. اي سون لا. الطبسيل الاول ها هو دا وجد. بون جو فو مونطر كوميم. درت زواقه ديال زواقه بلديه. جالسه كنجمع في الكوزينه وتعشينا حتى حرقت الطبسيل.
دونك هذه كتوقع على احسن العائلات كنوجدوا شي حاجه الطبسه الاول كيصدق الثاني كيصدق من الثالث كنحطو اي لي بيتيز دو ليلى. سينون لي شيري فوالا لي كوكي غنوريكم هذه اللي عطات منها ملك. شوفوا كي كتجي فريمون كتجي خاويه من الداخل هكا هشيشه. لو شوكولا ها هو دا لي نوازيت شتو. المهم كتجي تري بون لذيذه بزاف. اي فريمون هذا هو القياس نتاع الطياب اللي ما خاصهمش تداو سورتو انه هما كيرجعوا عليهم السخونيه. دونك فريمون فو فير اتونسيون. سينون البارح وجدت ان اوتر تروك مع البنات سيتي لي فينانسيي. هنايا درتهم في لي مول ديال السيليكون. بور لي مول انا شريتهم من اكسيون. دونك هذا سي ان مول ا فينانسيي كوم سا كاري ماشي كاري ريكتانغل. اي هذا سو فورم دو لونورس بحال اللي شفتيو. هنا بحال اللي درت لهم زعما ديك لي بتي لو اللي كنشريو من السوبر مارشي وديكشي كامل درناه في ميزون. اي بور لا ريسيت نقلب لكم عليها في التليفون. هادو فريمون كيجيو لذيذين بزاف. دونك الداخلاني ديالهم انا دايرهم فيهم معلقه تاع نوتيلا. انا اللي قالوا لي ما خاصش نوتيلا يطيب في الفران صراحه جو سي با مي فوالا زعما الا كنتو بصح بديك الشيء هذاك ديروا لها معلقه ديال ريف ديال الشكلاط تو سامبلومون. سينون بور لا ريسيت دونك هذه لا فوتو اللي حطيت في انستغرام. الا كنتو ما متبعينيش فيه غنخليها لكم هنايا ليلى زاويه اوفيسيال تبعوني. اي فوالا دونك هنايا كاين فيها 70 غرام تاع البودره ديال اللوز. انا بور لا ريسيت ديالي ما كانتش عندي 70 كانت 50. دونك درت ان ميلونج ما بين البودره ديال اللوز ونتاع لي نوازيت. غادي يخص 120 غرام تاع السكر كلاصي 75 غرام تاع الزبده دايبه 50 غرام ديال لافارين اي 4 ديال البيض اوكي. دونك هاد فوالا هادشي كامل كتخلطوه بي ابري كديروه في لي مول. كديروا ديك المعلقه ديال الشوكولا تو سامبلومون اي كديروه يطيب. اي الوغ ملي درت هاد لي فينانسي هادو البارح بقى لي 4 ديال الصفر ديال البيض اللي ما عرفتش غندير به. المهم تدخلوا لي شنو ممكن لي ندير بالصفر ديال البيض باش ملي نحط لا فيديو ملي غندخل من الخدمه ديك الساعات غندير لا روسيت اللي غتدخلوا لي ب4 ديال الصفر ديال البيض. دونك dites-vous que le challenge نتاع لا فيديو نتاع بعد غدا ça va être ولا نتاع لا غد لي هنا تشوفوا هاد لا فيديو ça va être شنو غنديرو ب4 ديال البيضات. Alors les chéris, pour les pyjamas اللي قلت لكم عليهم tout à l'heure هما هادو سي لا كوليكسيون بيجاما فاميليز. alors انا خديتهم لو شوبينغ نتاع وولوي لا ريرو دو بيك كوا تو سامبلومون تما فين كاين ومن سيكوت اللي كنمشيو سوفون. اي alors ça بحال اللي قلت لكم سي لا كوليكسيون فاميلي. هانتوما بحال اللي شفتوا ça le motif. Et ça, donc ça c'est pour le modèle pour les mamans. Le haut haka ahmar et le pantalon comme ceci. Le modèle pour les papas, la même chose, wishlist en bleu et le pantalon c'est le même motif. Et la cane pour les enfants. Donc en fait ils ont plusieurs modèles. Donc pour Malak il a 3-4 ans parce que les tailles pour enfants qui doivent 3-4. Et pour Inès, cane 7-8. En fait les tailles je vous explique c'est 3-4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Donc rythme 7-8 et puis voilà. Et sinon au Maroc donc déjà عندكم 2 magasins في Casa et un magasin في Rabat. ودابا نقلب الكاميرا باش نفسر لكم. Alors je vous disais que vous avez 3 magasins, 2 sur Casa et 1 sur Rabat. Et déjà Beda, j'ai un code promo pour vous qui vous permet d'avoir moins 20% à le magasin, à la nouvelle collection Likaina. À savoir que vraiment dans le magasin il y a toujours des offres moins 30, moins 40, moins 50. Là quand tu me تبيني في Instagram لا تعرفوني علاش كنهضر. Mais aussi la dernière fois ملي كنا درنا الميتاب وملي كنت بارطاجيت معكم في Instagram, il y avait pas dit que ça la livraison pour les autres villes. Alors que là maintenant كاينه la livraison. نخلي لكم les 2 numéros de téléphone في la barre d'infos si vous êtes intéressé bien sûr. Et puis voilà. المهم دابا البيجامات اللي كتشوفوهم كيعجبوكم فحال هادي ولا هاديك غتلقاوهم عندكم. اي ça va être accessible surtout que maintenant je sais que بزاف منكم كانوا كيقولوا لي ليلى la livraison là vraiment vous l'avez. Il suffit juste d'appeler le numéro de téléphone هما يعطوكم toutes les informations يصيفطوا لكم les modèles اللي كاينين par WhatsApp وديك الشيء كامل. Bon les chéris, je vais d'abord dire la vidéo. Donc tout à l'heure درت شويه ديال لو مونتاج لا فيديو.
En attendant que qu'on déra le kit blanchiment des dents. Donc on déra le kit voilà, le kit qui blanchit les dents. On a comme dit après ma revue. Et puis voilà, donc je vous fais de gros bisous. On te la vidéo jida inchallah. Voilà. ما تنساوش تتابعوني في انستغرام et t'abonner à la chaîne ديالي اللي يعجبكم le contenu et de liker la vidéo aussi, de laisser un petit commentaire. المهم ديروا داكشي كامل اللي راكم عارفين شنو هو. De ma part, je vous fais de gros bisous. À demain inchallah. Slama.